سلام سلام فتواتن كبرانن عمل العالم تركو نيشانا لي بيتساب كمي تخونو كل سلام اكزامير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون ببزلهم هو سلامكم بزح ترف كبلا لي بعلتم مولو تسفايا انكو عدما ناو شانالي بسلام مزأهم نيلو مانتي فيديو نازخون كعني كم تلمج واقع ورقي وسي خرق أنيسو نزل بايزويلو معنتي ورقك أنيسو الله اتي قناشو تحيز أكري نزل نقرأكم يسكع فيديو في الساعة تختهتلو نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعني لايك شير الناقوركم نختبرتها تعني بتحت الناي لابو لايك شير نتقور ليك عن كابلبنا مسكنكو إيه سناي سانحيت سناي مكتتان دكع بيت ويو معري لو معنتي تقرح عسر سلسة ويكعا جانواري إسران حدني يزخون زلو وقا وركي لو معنتي بناوش تعدن ركن كرر خلنا بمجمرة نريو بعد 14 كارنتي كخون بعد 14 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز علاقة خينو يخون دامبر نايتا ورقي واقات رغنزب بشايك نقرأكم مستي ناي سوقات زخير ناي استفراد عينت وسها غيرهم شط وزي خونسي نايتا ورقي واقا بتشاو مالتيو بعد 14 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي بعسر سلسة شحن بعسرت سلسة شحن 320 كشيت كلو بناي أمريكا دولار كعاني 86.4 سنتيم دولار كشيت وعيل لو مالتيو كتيرنا نريو بعل 15 كارنتي كخون بعل 15 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع تمن 14 شحن سنة شومن تنقرشن 14 شحن 380 كخون كلو بدولار كعني 9.3 دولار يو أوزي وزلو لو معنتي مالتيو لذي كابز حرفة كل تسلسة معلتي نايستو سنة برسنت قناش أرئينا أنهيوم مالتيو كازيلنا نريو بعد 16 كارنتي كخون بعد 16 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوزة واقع ورقي نحنت جرام بدولار 9.8 كخون كلو بناي إثيوبيا واقع خعني بعسرت 15 شحن 340 كلتنيو كشيات وعيل زلو 16 كارنت ورقي مالتيو كازيلنا نريو بعل 17 كارنتي كخون بعل 17 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع نحنت جرام بعسرت 16 300 كخون كلو بناي بدولار كعني $104 كشيات وعيل زلو مالتيو كبرات حواتي كتيرنا نريو مبزحتنا النفوتون انمارزون عينت كارنت تيه نقرأكم السو بعد 18 كارنتيو 18 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز علاقة نحنت جرام ورقي بعسرت 17 200 كشيات كلو بدولار كعني 111 سنتيميو أوزيو وعيلو زلو مالتيو كازيلنا نريو بعد 19 كارنتي كون بعد 19 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوزو عراقة بعسر شومنت شحن 300 كشات أخلو بدولار كعني 117.3 يو أوزي وزلو لو معنتي تقري 10 مالتيو كازيلنا نريو بعد 20 كارنتي كون بعد 20 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي نحنت جرام ورقي بعسرت 9 شحن 100 كشيات كلو بدولار كعني 123.5 يو كشيات وعيلو زلو مالتيو كازيلنا نريو بعد 21 كارنتي كون 21 كارنت بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع تمن نحنت جرام ورقي ب20 شحن 100 كون كلو بدولار كعني 129.3 سنتيم دولار يو أوزي وعيل زهلو هيرو معنت واقع كاب زحلفة زحلفة كنا ورادو خلنا قناش رينا نيو مالتيو ስለዚህ ክብራት ሓወቲ 21 ካረንት ደግሞ ብጣዕሚ ቆንጆ ልስልስ ተፈታዊ ወርቂ እዩ መብዛሕትኡ ኣብ ኢትዮጵያ ንርከብ ሰባት ናይ ክሳድ ሃበልና
ني بروميس قلبت أسرو سب حرار يمست قم ومبر ياو مبزحتنا 18 كارنت تحت زليان تقام مالت 20 كارنت تقل متزلكوهم بطعم زوري سلاسة ورقي كما ون كبار سلازخانة ني ناي قلبتنا من ناي እዝኒ ናይ ክሳድ ሃብልና ንጥቀመሉ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ዋጋ እዚ ናይዚ ወርቂ ጥረ ገንዘብ ብቻ ክኸውን ከሎ ኣብ ናይ ድንኳን ወይ ከዓ ሱቃት እንድሕር ከይድና ደሞ ናይ ሰራሕተኛ ናይ ገዛ ክራይ ናይ ግብሪ ተወሲኽዎ እስካብ 23-24 ክኸውን እዩ ማለት እዩ። ቀፂልና ንሪኦ በዓል 22 ካረንቲ ክኸውን 22 ካረንት ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፅዕ ዕዳጋ ب20,900 ክኸውን ከሎ ብዶላር ከዓኒ ብ135.80 እዩ ወፂኡ ዘሎ ናይ ሎማዓንቲ ዕዳጋ ማለት እዩ። ቀፂልና ንሪኦ 23 ካረንቲ ክኸውን 23 ካረንት ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፅእ ዋጋ ዕዳጋ ንሓንቲ ግራም ወርቂ ብ22,050 ክኸውን ከሎ ብዶላር ከዓኒ ብ142 ብቻ እዩ 142 ዶላር ብቻ እዩ ኣውፂዎ ዘሎ ማለት እዩ። ቀፂልና መጨረሻ ንሪኦ ከዓኒ ብጣዕሚ ፅሩይ ዝኾነ 99.9 ፅሩይ ወርቂ ዳርጋ 100% በልዎ ብቻ ግን ፅሩይ ወርቂ ዝበሃል 4 ካረንት እዩ ምንም ነገር ዘይሕወሶ ሕዚ ካብ 14 እስካብ 20 ካረንት ዘሎ ዝተፈላለዩ ዓይነት ማዕድናት ከም ንብረታ ብረት ሓዊሶም እዮም ዝሰርሕዎ ብፍላይ 14 ካረንት ሕዚ ካብ 145-44-46% ናይቲ ወርቂ ሕዋስ ዝኒሄዎ እምበር እቲ 55-56% ዝኸውን ግን ዝተፈላለዩ ዓይነት ማዕድን ብረታ ብረት ሓዊሶም እዮም ዝሰርሕዎ 21 ደሞ ከባቢ 86-88% ዝኣክል ንፁህ ወርቂ ኮይኑ ከባቢ 10-12% ደሞ ዝተፈላለዩ ዓይነት ማዕድን ከም ንብረታ ብረት እዮም ሓዊሶም ዝሰርሕዎ እዚ ማለት 24 ካረንት ናይ መጨረሻ ፅሩይ ወርቂ እዩ እና እዚ ናይዚ ዋጋ ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ብ23,300 ከውፅእ ከሎ ብዶላር ከዓኒ ብ148 እዩ ኣውፂዎ ዘሎ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ስለዚ ናይ ሎማዓንቲ ዋጋ ወርቂ ከምዚ ይመስል ነይሩ። ሓሳብ ርእይቶኹም ከዓ ኣብ ኮሜንት ጻሓፍለይ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር እውን ከይትረስዑ ክብራት ኣሕዋተይ እንሳሰናይ ደቂ ዓበይቲ ወይ ባይ ባይ